راه ماشي سهله، سنين وانا كان. اهلا ومرحبا بالمتتبعين الغزالين ديالي، كي بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف يا الوريدات يا الفنات ديال اليوتيوب يا الغزالات. ولا قلتها لكم راكم تستحقوها. شكرا لكم من القلب، كيف ما كتبغيوني حتى انا كنبغيكم وكثر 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 وكثر. يا اختي داك الحب ديالكم في قلبي ربي اللي عالم به، لا يخطيكم عليا اغلى مشاهدين واغلى متتبعين. الحمد لله المحبة ديال الناس ما كتباع ما كتشراو. هادشي اللي زوين في اليوتيوب، هذه هي الحاجة الزوينة في اليوتيوب، وان اللي بغاك كيبغيك واللي كرهك راه كيكرهك، راه ما غادي يكرهوا فيك حتى شي واحد. لا يخطيكم عليا اغلى متتبعين. ايوا دابا اختي صافي، دابا النهار اللي مشى ما غيرجع. دابا صافي، دابا نساو عليا الكوزينة ونساو عليا الشقة ونساو عليا الروينه ونساو عليا التوجات. صافي اختي راه وجدنا بما فيه الكفاية. دابا بسم الله، نقولوا بسم الله. الحويجات العيد، الحويجات الوليدات ل 27 راسنا اختي، الجليلبات، القفيطنات، نتهلاو عاوتاني حتى حنا شوية في راسنا. راكم عارفين ما يمكنش نبقاو حاضرين غير الكوزينة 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 الكوزينة، ضروري ندورو شوية بالحالة. لهلا يخطينا على رجالاتنا ولا يخطي رجالاتنا علينا. حنا كنتهلاو فيهم بالشهيوات، واخا انا عارفه هاد رمضان كيكون قاصح على بزاف ديال الاسر المغربية، الله يحسن العوان. عاود هما في العيد كيفرحونا، كيفرحوا وليداتنا، اللي عنده القليل كيفرح وليداتو، اللي عنده الكثير كيفرح وليداتو. داكشي علاش كنقول الله يخلي كل عائلة ملمومه على الشمل ديالها. لا يخطيكم يا اغلى متتبعين. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي هو زوين، واحد الفيديو اللي اش غنقول لكم، بقيت مترددة كنقول واش نشارك معاهم واش ما نشاركش معاهم، واش نفاجئهم واش نعاود لهم واش نقول لهم. قولي لي صافي اما راك قتلتينا دغيا سير بينا للفراجه. والله القسم بقيت كنفكر بزاف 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 د المرات. عاد خديت هذا القرار هذا، وانما قرار كما كنقولوا كان في محله. والله القسم بحكم نتوما عائلتي الثانية وما كنخبي عليكم حتى شي حاجة، ما يمكنش نجي حتى لهذا الخبر هذا اللي مهم اختي ونخبي عليكم، راه ما يمكنش. كنعتبركم خوتي، كنعتبركم خواتاتي، كنعتبركم والديا. الناس اللي قد الوالدين ديالي كنعتبرهم والديا، والناس اللي في l'âge ديالي كنعتبرهم خوتي. والله القسم داكشي علاش ما نقدر نخبي عليكم حتى شي حاجة زوينة. الخايب راني نخبعو عليكم اختي، الخايب ما عندكم ما ديروا به. الخايب والطاقة السلبية كلش الي برا ما عندنا ما نديرو به، والطاقة الايجابية وشي حاجة اللي هي زوينة ضروري نشاركها معكم يا اغلى متتبعين. اليوم جيتكم بواحد الخبر اللي غنقول لكم تقريبا نقولوا 50% ديال المتتبعين اللي عرفوه و50% اللي مازال ما عرفوه. هذوك 50% اللي عرفوه انا نقول لكم باش عرفوه فقط من الملامح دو وجهي، عرفوه فقط شافوني ضعافيت، شافوني صفاريت. بزاف الناس كتقول لي ايمان واش دايرة الريجيم، ايمان واش هادي. ايمان اختي يلاه يا ربي اش من ريجيم، حنا ما كنحمدوا الله حتى كتزاد فينا واحد الكيلو نوضو نديرو الريجيم. لا ما دايرة لا ريجيم لا والو. بالعكس، انا كتعجبني الفورمة ديالي كيف ما انا، وكيعجبني صحتي بهذا المعنى هذا، واللي كل واحد الله يخلي له صحيحته. هادشي اللي نقدر نقول لكم. انا ضعافيت وصفاريت ومرضت ودباليت لاسباب ما، انتم غتعرفوا السبب علاش. غتعرفوا السبب علاش انايا ضعافيت، غتعرفوا السبب باش مرضت، غتعرفوا بزاف ديال الحوايج. وهذوك 50% اللي عرفوا كنقول لهم تحية ليهم من هذا الفيديو. هذوك غيكونوا ناس دايزين خبره، ناس فايتين تجربه. داكشي علاش فقط من الملامح ديال وجهي تقريبا دايرة شي 20 يوم او لا اكثر كانوا صيفطوا لي كومونتيرات وصيفطوا لي في الخاص، قالوا لي ايمان واش بصح، ايمان واش بصح. المهم الخبر اللي غادي نشارك معكم غنخلي معكم في هذا الفيديو. وكلكم تقولوا لي مبروك والله يسخر لك والله يرزقك الذرية الصالحة وعقبال الفكاك على خير. بغيت كاملين الغزالات ديالي اللي كيبغيوني من القلب يبانوا عندي في الكومونتيرات ويباركوا لي ويشاركوني هذه الفرحة ديالي، كيف ما انا ما بخلتش عليكم وشاركتها معاكم. بزاف د الناس غادي مساكن غادي يفرحوا، بزاف د الناس غادي اش غنقول لكم، غادي يتقصحوا. انا من هذا الفيديو هذا بالضبط بغيت ندعي مع واحد السيدة اللي عندي عزيزه على قلبي، بالله العلي العظيم. اش غنقول لكم، انا قسما عرفتوا قد ما جاتني فرحه، قد ما جاتني بكيه، قد ما حسيت بالناس مساكن اللي محرومين. بغيت ندعي مع واحد السيدة اللي عزيزه على قلبي وكنحترمها، ومشيت عندها ودارت لي واحد حسن المعاملة وبزاف د الحوايج اللي هي مسكينه اختي حورية تيفي. اقسم بالله العلي العظيم بغيتكم كاملين تدعيو معاها وكلكم تقولوا الله يفك مسكينه حزامها والله يفرحها حتى هي وتشوف ضنايتها وتشوف وليداتها. عرفتوا راه واحد الاحساس كيجي، واحد الشعور، يعني انا راه déjà الحمد لله عندي السي اكرم الله يخليه ليا، يعني ماشي اول احساس كيف ما كنقولوا، وانما كل واحد كيكون بواحد البليصه ديالو، واحد المكانة ديالو ولا القصة. اقسم بالله العلي العظيم مشاهدين، النهار اللي درت هاد التحليله هذه اللي شاركت معكم، ما ناوياش اصلا انني غادي نلقى راسي حامله او لا، حيت كيف ما كنقول لكم وكيف ما غنقول لكم واقيلا والاول مرة. دابا انا ولدي تبارك الله ما شاء الله راه غيقفل 6 سنين، 6 سنين راه ماشي ساهله، 6 سنين وانا كنشرب موانع الحمل، 6 سنين وانا ماشي كارهه الولاد او لا، وانما كانت عندي ظروف اللي هو الوليد ديالي اكرم، راني مشاركة معكم ومعاوده. اكرم عندي مريض مسكين، ومني خلقه هو مريض وهو في الطبيب، داكشي علاش كنت مضطرة انني ندير شي موانع الحمل باش ما نزيدش ولده من مر ولده، باش نعطيه حقه في الحنان، نعطيه حقه ملي يكون مريض يلقاني، وبزاف ديال الحويجات. ولكن دابا قلت صافي الحمد لله ولدي بدا يكبر، يعني العام الجاي عنده المدرسة، عنده التحضيري، الوليد بدا كيعرف، بدا كيدخل للطواليت بوحديتو اعزكم الله، كيبدل بوحديتو، ما كنديرلوش les couches، ما كيرضعش الحليب، بزاف ديال الحويجات يعني اللي غتسهل عليا حتى انني ولو نوض نولد ويكون عندي واحد ال bébé صغيور، يعني ما غيكونش عندي كما كنقولوا جوج دراري صغيورين، يعني كيكونوا متقاربين في l'âge، كيكون حتى الحمل ثقيل وحتى الحمل متقارب وبزاف د الحوايج. الحمد لله اكرم ما كنحسش معاه بان غادي يعذبني او لا، ضروري غتكون شوية د الغيرة، ضروري غادي تكون شوية ديال محنة كيف ما كنقولوا، ولكن الحمد لله كنحس به كبر. والوليد ديالي اللي كيعجبني فيه هو انه كيخاف مني بزاف، باه مفشو وانما انا كيخاف مني بزاف، يعني ما كيديرليش شي حوايج اللي كيعصبوني هكا في الدار بزاف، او لا كيدير لي شي كوارث كيف ما كنقولوا. الحمد لله هذه نعمه من عند الله. الله يخلي لكم وليداتكم. واختي حورية الله يرزقك الذرية الصالحة، والله يعطيك شي ضنايا اللي تفرحي بها في هاد العشر الاواخر. شو سبحان الله ما شاء الله. شاركت معكم هاد الخبر اللي في واحد الايام اللي هي مباركة، واحد الايام اللي هي قليله عند الله سبحانه وتعالى، يعني ماشي بحال سائر الايام والله القسم. وبيبان السما كيكونوا مفتوحين في هاد العشر الاواخر. كنتمنى من الله الدعاء من القلب الخالص، اللي محرومة الله يرزقها الذرية الصالحة، اللي ما عندهاش وليدات الله يفرحها، اللي ما عندهاش وليدات الله يفرحها، اللي ما عندهاش الوليدات الله يفرحها 3 د المرات. وراكم عارفين انا دابا راني بين روحين، ونتمنى تكون الدعوة ديالي مستجابة من عند الله سبحانه وتعالى. لا يخطيكم علي اغلى متتبعين. 6 سنين وانا كنشرب مانع الحمل، ويعني قلت فاش غادي نقطعو غادي يشد لي واحد المدة اللي على الاقل واحد العام او لا، يعني داكشي من عند الله، انا ما كنتش عارفه. وفي نفس الوقت كنت كنقول لي مقدرها سيدي ربي هي اللي كاينه، كنت مقتنعة اقتناع تام على انني انا كنت كندير واحد السبب، يعني حتى لا عاتبني الله سبحانه وتعالى وعطاني واحد الوقيته انني نتعلم فيها، واخا راه الدراري ارزاق من عند الله سبحانه وتعالى، ما خصناش نقروا لهم، ما خصناش نضربوا لهم الحساب وشحال من حاجه، حيت ربي اللي كيخلقهم، ربي اللي كيرزقهم. ايه حنا كنكونوا سبب، كنكونوا ماشي غير سبب، اسباب باش اننا نوفروا للاطفال ديالنا واحد الجو معيشي اللي يكون مأقلم معاهم، وانما حنا ما كنعرفوش حسن من الله سبحانه وتعالى. ومع العلم انني انا قطعت منع الحمل غير شهر هادي، والله سبحانه وتعالى ما خيبنيش وفرحني واحد الفرحة اللي شنقول لكم، تخلطت عليا فرحه وبكيه، واش نقول لكم، جاتني هرجة وعرفتي، وبقيت كنبكي كنبكي كنبكي. راه داك الفيديو اللي درت معكم ديال ال test راني حيدت له الصوت، بحيث اقسم بالله كنت كنبكي واحد البكا اللي هو هستيري، ما كنتش منتظره، ما كنتش متوقعه. وهادو هما اجمل عطايا الله، هما الحاجة اللي ما كتكونيش متوقعاها، ما كتكونيش ضاربه لها الحساب، ما كتكونيش مثلا دايرة بحسابك انك غادي تلقاي واحد الحاجة وكتلقايها. عرفتوا والله العلي العظيم لهلا يحرم شي واحد من هاد الفرحة هادي. هذا هو السبب علاش انني ضعافيت، الحباله ديالي كتكون شوية صعيبه، كيكون عندي الردان بزاف، كنصفار، الماكلة ما كناكلش الماكلة نهائيا، وحتى الا كليت داكشي قليل كنولي نردو. الله يسمح لنا من الوالدين. كتكون عندي حباله قاصحة، ما كتبش نشارك معكم الحباله اكرم، ما كانش عندي اليوتيوب. ان شاء الله هاد الحباله غادي نشاركها معكم بجميع التفاصيل، بالزوين فيها، الخايبة اختي ما عندكم ما ديروا به، غير الزوين فيها غادي نشاركوا معكم، والطاقة الايجابية ان شاء الله. لهلا يخطيكم عليا اغلى متتبعين. بغيت غير نقول لكم هذا الفيديو هذا راني ما صورته لكم حتى كنت صورت لكم الفيديو ديال ردة الفعل ديال عزيز منين عرفني انني حامله. راني ما شاركت معكم الخبر ديال الحمل حتى شاركت معكم، مازال ما شاركت معكم حتى صورت لكم ردة الفعل د عزيز. ما نقول لكمش راه واحد ردة الفعل اللي غنخليكم متشوقين ليها بزاف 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 بزاف، غيكونوا فيها بزاف ديال المفاجآت. داك الفيديو ان شاء الله غادي نلوحو لكم من مور هذا الفيديو هذا. نقول لكم انتظروا الفيديو بفارغ الصبر. هذا الفيديو هذا فقط كنتظر منكم الدعاء ليا بالثبات، والدعاء للناس اللي محرومة الله يرزقها الذرية الصالحة فقط. يا اغلى متتبعين لهلا يخطيكم علينا. ايوا اختكم ايمان من هنا الفوق ما باقيين تشوفوها الا الصفراء. ولفوا اختي، ولفوا على الصفوريه، من الفوق ما كاين غير الصفوريه ومدباله. ولكن ان شاء الله كلشي غادي يفوت، واي مرحلة كدوز من الحياة الانسان كتكون فيها واحد الحلاوة. انا كنقول لكم وكنأكد عليكم واحد الحلاوة وواحد الاحساس اللي ما كيوليش يتعاود يتعوض. الحمد لله كل مرحلة بحلاوتها، مرحلة الحباله بحلاوتها، والولاده بحلاوتها، والترابي بحلاوتها، ومني كيكبروا الدريوريين بحلاوتهم. فاش غنقول لكم لهلا يحرم اي واحد من هاد الفرحة اللي انا فرحانة حاليا يا اغلى متتبعين.